Donc, بالنسبة للسؤال رقم 4 قال لك quels sont les éléments incorporels des fonds de commerce. عندنا اختيارات le droit au bail, les droits de propriété industrielle, la marchandise, le non commercial, le matériel et outillage. Donc أول حاجة خاص نعرفوا أشنو هو le fonds de commerce. هذا le fonds de commerce c'est un bien meuble incorporel. دونك انت تقولوا بيان موبل صديق ممكن ليا نكريو مثلا الساروت لشي حد. دونك هادوك اللي بيان موبل فيهم كوربوريل وفيهم انكوربوريل. بالنسبه للكوربوريل تيكونوا فيه مثلا بحال لي ماشين بحال لي طابل بحال الكراسه. وبالنسبه لي زيليمون انكوربوريل الاهميه فيهم هو تيكون فيه الكليونتيل والشالونداج. دونك بالنسبه لهاد لي زيليمون اللي طلبوا منا لي زيليمون انكوربوريل اول واحد عندنا هو le droit au bail. C'est un élément incorporel. Incorporel. Donc, A, صحيح. بالنسبة les droits de propriété industrielle, donc, هو كاين. C'est un élément incorporel. La marchandise, c'est un élément corporel. Donc, ملموس, corporel. Le non commercial, c'est un élément incorporel. Donc, on a B. وعندنا le non commercial D. Le matériel et outillage c'est un élément corporel. Donc الأجوبة اللي صح هو بالنسبة لي زيليمون انكوربوريل هو A و B و D. ولكن كون قلنا لي زيليمون كوربوريل غادي نكوشيو C اللي هي la marchandise و le matériel et outillage. Alors بالنسبة للسؤال رقم 5 قلنا les associés acquérir la qualité de commerçant dans toute société commerciale à l'exception de celle en participation, dans la société en non collectif, B, C, les commandités dans la société en commandite simple, les commandités dans la société en commandite par action ou là dans SARL, c'est-à-dire la société responsable limitée. Donc قبل ما غادي نجاوبو تتبين ان السؤال كيقول لنا اشنو هما لي زاسوسي اللي كتكون عندهم لا كايت كوميرسون بالنسبه لهاد الشركات. دونك اول حاجه خاص نعرفوا الفرق ما بين لي سوسيتي دو بيرسون و لي سوسيتي دو كابيتال. دونك الفرق بيناتهم ان بالنسبه لي سوسيتي دو كابيتال مسؤول على داك الشيء اللي جبتي الشركه ا كونكورونس دو لور زابور، c'est-à-dire ليميتي محصور، c'est-à-dire الا وقعت واحد ليكيداسيون كتخلص لا ديت لي كونكورونس على حساب لابور ديالك شحال تيمثل في الشركه. يقدر يمثل 10% 20% 50% على حساب داكشي اللي كيمثل غتخلص لي كريونس الكريدي ديالهم. ولكن بالنسبه للسوسيتي دو بيرسون راه تيكون ديك لي ريسبونسابل تيكونوا كاملين سوليديرمون اونتر لي اسوسي. مثلا وقعت ليكيداسيون راه تتخلص لا ديت، تتخلصوا لا ديت كاملين، راه يقدر يمشيو معاك حتى الباتريمون ديال البيرسون، الديكور ديالك الاثاث ديالك داكشي اللي خاص بك باش انهم يخلصوا لي كريونس. دونك هذا هو الفرق ما بين لي سوسيتي دو كابيتال و لي سوسيتي دو بيرسون. الوغ دونك لا كاليتي دو كوميرسون كتكون غير في لا سوسيتي نون كوليكتيف و لا سوسيتي كومونديتي سامبل. لي كومونديتي عقلوا لا سوسيتي كومونديتي سامبل اي لا سوسيتي كومونديتي باغ اكسيون، لحقاش هما اللي كيدير اسيغ لا جيستيون ديال لي زاكت. اما بالنسبه لي كومونديتير هما اسيغ لو فينانسمون. دونك غادي نشوفوا دابا الاختيار اشنو عندنا. قال لك دون توت سوسيتي كوميرسيال ا ليكسيبسيون سيل اون بارتيسيباسيون، خط ا دون لا سوسيتي اون نون كوليكتيف. دابا عاد كتبت لكم قلت لكم لا سوسيتي نون كوليكتيف تكون فيها لي اسوسي عندهم لا كاليتي دو كوميرسون. دونك بي صحيحه بي. Alors, بالنسبة ل C, les commandités dans la société en commandite simple. قلنا les commandités صحيحة ماشي les commanditaires. إلا قلنا les commanditaires راها غلطة، حيت les commanditaires كما قلت لكم كيديروا assure la gestion، و les commanditaires تيدير assure le financement. Donc C صحيحة. بالنسبة ل D, les commandités dans la société en commandite par action تا هما صحة les commanditaires ماشي les commanditaires. كون قلنا هنا les commanditaires راه غلطة. Donc les commandités تهي داخله. Et dans la société responsable limitée اللي هي سهل لا. دونك قلنا لا كاليتي دو كوميرسون كتكون غير في
في لا سوسيتي نون كوليكتيف ولا سوسيتي كومونديتي سامبل اللي فيها لي كومونديتي وعاوتاني لي كومونديتي ديال لا سوسيتي كومونديتي باغ اكسيون. الوغ بالنسبه للسؤال رقم 6 قالنا غادي نختاروا لي صحاح شوازي لا او لي بوزيسيون جيست. دونك نقراو كل اختيار وغادي نشوفوا واش صح ولا لا. قالنا بالنسبه ل لو ستاتut de la fonction publique interdit aux fonctionnaires d'exercer le commerce. هذه صحه. علاش؟ حيت قلنا لو ستاتut de la fonction publique دونك شي واحد خدام مع البوليس ولا خدام مع الدرك دونك ممنوع عليه انه يدير لو كوميرس. دونك اي واحد خدام مع الدوله ممنوع عليه يدير لو كوميرس. وهذه راه كاينه في لا كاباسيتي سبيسيال خصوصا في لا كونطابيليتي تيقولوا بان اي واحد خدام في لا فونكسيون بوبليك ممنوع عليه يدير لو كوميرس. دونك صحه. بي لي ماجور انكابابل سون اكسكلي ديكزيرس لو كوميرس. دونك الا كان واحد الماجور واخا فيه 18 عام عرفناه بلي عرفه هاد المحكمه بلي انه انكابابل دونك ممنوع عليه انه يدير الكوميرس. دونك بي صحه. الوغ بالنسبه للسي لي مينور انكابابل سون اكسكلي دو ليكزيرس دو كوميرس صحه. حيت هذا كاين في لو كود فامي المينور اللي قل من 12 عام اللي هو انكابابل سون اكسكلي دي اكزيرس لو كوميرس. Des certaines activités commerciales ne peuvent être exercées sans autorisation des autorisations administratives ou juridiques. صحة. حيت ما يمكنش شي واحد يفتح شي شركة من غير إذن قضائي ولا إذن إداري. دونك هذه صحة. دونك عطانا في قالك توت لي بروبوزيسيون سون جيست. دونك يكفي أننا نخشيو غير حيت هي اللي كتجمع لنا جميع الاختيارات. Donc toutes les propositions sont justes. عاود نكوشيو A و B C و D و E غنكوشيو غير بوحدة حيت قالنا كاع الاختيار كاملين صحاح.